احنا دابا تغدينا ورجعنا للباطو حيت صافي غادي نمشيو لديستيناسيون رقم 2 الجزيره رقم 2 وحين نوصلوا غادي نوريكم كي داير تما. الجزيرة رقم 2 وقفوا واحد شوية باش اللي بغا يعوم انا ما غاديش نعاود
الفرقون ويطلع من الفوق ويتزلق. دابا غادي لا ديستيناسيون ثلاثة. لا الجو كيسخن، شوفو قالك بيخليونا هاديك الجزيرة فيها واحد بتي فيلاج، قالك اللي بغا يمشي كيفيه ان بتي تور، واللي بغا يعوم صافي. هذا المهم النهار دا زوين الصراحة، سا شونج على ديما هكا تخرج بوحدك بزاف، يعني كتعرف على ناس جداد. هاد الفيلاج زوين وكالم الصراحه، اللي بغا يجي هنا تكالم عليه مع راسو.